قول حبيبي. راح اعطيك 10,000. ايه. وراح اروح عند حبيبتي. ايه. واصيحك. ايه. okay؟ ايه تصيحني شو تسوي بيه؟ يا بس اضربك راشدي. تضربني راشدي؟ ايه. بخير ودلع روح. هسه بس صيحني وانا جاي. انا اعلم انك لا ماخذ ال 10,000 واضربك اسقطك قدام حبيبتي. بسيطة، لا ما هنا قدام حبيبتي. حبيبتي هذا اللي تحارش بيك؟ اي هو هذا نفسي انت حبيبي. هسه راح اصيحه وهنا انا امده بالقاع. اي حبيبي موت تموت. تعال يا ولد تعال. ها حبيبي قول. تعال ليش متحارش بحبيبتي؟ ما متحارش بيها بس هي هم حبيبه هاي براس الشارع ما اطلع بيها. اي حبيبتي ما لك دخل تتحارش بيها. ما اتحارش بيها حبيبي ما اتحارش بيها. هسه قدام شو هنا انا امده بالقاع واضرب راشدي قدامي. اي حبيبي okay؟ اي عادي. لك تضربني؟ اي اضربك. لا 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 لا. تدرين ليش هذا ضربتيه؟ انا 10,000 ودي يصير رجال قدامك. وقالوا يقول اي ما بس شو اسوي؟ روح روح روح.